الدار كانت باردة على برا، ودابا شوية برد الحال وغادي نخرجوا شويه، حيت قلت لكم انا جالسة عند ماما، وملي كنجلس عندها كيكون عندي الوقت معنا وراجلي كيكون عندنا الوقت شي شويه. وحنا دابا غادي نخرجوا شي شوية ونشوفوا شوية زوين. في الحقيقة حنا سولنا ماما واش تمشي معنا، ولكن راه ما بغاتش، بغات تجلس في الدار. وخليت معاها بنتي، ونيت غادي يجي خويا عندها غنجلس معاها حتى هو شي شويه. وحنا دابا غاديين، ومازال دابا عندنا 9 ديال الليل ومازال ما ظلامش ديال الليل البنات. انا علاش كنت هادشي كيعجبني في الصيف بزاف، حيت ما كيظلامش الليل، كيكون فهمتوا كيبقى ديما كيبقى زعما كيبقى الضو مازال في برا. وحنايا دابا غاديين نتلاقاو مع شي صحابنا حتى هما يجلسوا معانا شي شويه، حيت شحال هادي وما تلاقيناش. لا الطريق راه عامرة البنات، عرفتي في الصباح حكا راجع عندي خويا وشرا لبنتي واحد ال pull شرا ليها وهي صغيره، عامت شي شويه، درنا لها الماء، درنا لها في الجرده، جا زوين داكشي، ولكن ما صورتوش حيتاش ما بغاتش تبان بنتي. ولكن غادي نقول لكم نوري لكم دابا شنو شرا ليها. وهادو هما الكادوات اللي جاب خويا. هذا هو واحد السطل اللي نعمرو به الماء ولا نعمرو به التراب وداكشي، تبقى تلعب بها نيت من تلعب بها من تكبر شي شويه، كيدير ب5 اورو. وهذا واحد الكتاب غنعلقوا ليها في ديك البلاصة فين كتجلس، في بزاف من الحاجات ما يتشاف، في رسوم، فهمتوا؟ شوفوا شوفوا شحال زوين بزاف بزاف. غنعلقوا ليها هذه، مازال ما تبقاش تلعب بها. وهذا تلعب به، تشده في يدها وتلعب به، هذا النيت ديال الشعر ديالها. وهذا البنات هو ال pull، شفتوا ال pull فن فن بزاف. وهذه فين تجلس فيها حيت مازال ما كتبقاش تجلس. شفتوا هذا هو الكادر. دايرة ماكياج خفيف بزاف حيت ما كنتش بغيت نعمر بزاف، كنت بغيت ندير داكشي خفيف. و هذا هو الماكياج اللي دايرة انا اليوم. كتشوفوا دايرة انا الريسيل ديما كتلصق ليا هنايا، دايرة ريسيل، دايرة gloss. وشوفوا البنات، انا كاع ما شفت ال gloss، درتها في الطوموبيل ما بانش ليا هنايا. درت شوية بال lip liner بزاف، ودرت شوية ال concealer، ودرت حجباني. هذاك الشيء اللي درت اليوم، وروج ال blush، صافي هادشي هو اللي درت اليوم. نتوما معايا. بغيت نقول لكم من بديت انا في اليوتيوب راني بديت ندير الريجيم، وانا نقصت دابا شي 4 كيلو، نقصت 4 كيلو البنات، وانا مازال ما كناكلش الخبز. هذيك المرة درت cheat day، شفتوني درت cheat day، هذاك هو المرة اللي كليت فيه الخبز. اما ما غاديش كناكل الخبز، وضعفيت شي شويه، نقصت 4 كيلو في 2 سيمانات. و نتوما معايا. انا قلت لكم البنات، الخبز الخبز هو مهم ماشي الرياضه. انا ما كنديرش شي sport في الدار، ما كنديرهاش نهائيا. لا درت غادي نقص اكثر من 4 كيلو، لا درت sport غادي نقص بزاف، ولكن لما مازال ما بديتش، حيت شوية بشوية بشوية وكنبدا بحال هكا، فهمت؟ شوية بالخبز باش عاوتاني انا نولف. okay، ما كناكلش الخبز، ما كناكلش الحلوى، ما كناكلش سكر، ما كناكلش حتى حاجة من داكشي. و شفتوا راه الخبز هو اللي كيدير لنا داكشي والسكر. لا نقصتو من داكشي غادي تعافوا، ما خاصكمش كاع تمشيو ديروا الرياضة داكشي. ايما انا كنتمشى بزاف، هذا الشيء اللي هو اللي كندير، ولكن ماشي دابا كنجيب الماطو كان زعما كان. بغيت نقول لكم من بديت انا في اليوتيوب راني بديت ندير الريجيم، وانا نقصت دابا شي 4 كيلو، نقصت 4 كيلو البنات، وانا مازال ما كناكلش الخبز. هذيك المرة درت cheat day، شفتوني درت cheat day، هذاك هو المرة اللي كليت فيه الخبز. اما ما غاديش كناكل الخبز، وضعفيت شي شويه، نقصت 4 كيلو في 2 سيمانات. و نتوما معايا. انا قلت لكم البنات، الخبز الخبز هو مهم ماشي الرياضه. انا ما كنديرش شي sport في الدار، ما كنديرهاش نهائيا. لا درت غادي نقص اكثر من 4 كيلو، لا درت sport غادي نقص بزاف، ولكن راه مازال ما بديتش، حيت شوية بشوية بشوية وكنبدا بحال هكا، فهمت؟ شوية بالخبز باش عاوتاني انا نولف. okay، ما كناكلش الخبز، ما كناكلش الحلوى، ما كناكلش سكر، ما كناكلش حتى حاجة من داكشي. و شفتوا راه الخبز هو اللي كيدير لنا داكشي والسكر. لا نقصتو من داكشي غادي تعافوا، ما خاصكمش كاع تمشيو ديروا الرياضة داكشي. ايما انا كنتمشى بزاف، هذا الشيء اللي هو اللي كندير، ولكن ماشي دابا كنجيب الماطو كان زعما كان. ايوا. تاكلوش الخبز ويكون داكشي مزيان. نتوما معايا، يلا نديكم معايا. حنا خارجين، حنا دابا وقيلا وصلنا، منيت ما عرفناش حنا فين بلاصه، وقيلا تلفنا. اش نقول لكم؟ ماشي انا اللي سايقه، هو اللي سايق، ولكن نشوف فين يديني. دابا مشينا دخلنا دابا شي كراج. الله، عرفتي انايا اليوم اش نقول لكم؟ حرارة، كانت الحراره. عرفتي كنت بغيت نمشي نعوم شي la piscine، شي بحر، ما عندناش حنا البحر. بغيت نعوم، كنت بغيت نعوم، صافي انا فزقت، بقيت كنفزق. دابا ولا مشيت عمت وصايبت شعري. الحقيقة درت بزاف ديال الوقت. حنا كنا بغينا نخرجوا دابا شي 2 سوايع، ولكن انايا راني تعطلت. البنات، انا ملي كنصايب شعري، انايا ما عنديش شعري رطب، انا عندي bouclé. و ناري كان تدخل فينا شي طوموبيل، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. او يلا معايا دابا نبقى نهضر لكم على الحراره. حتى في المغرب راه كاينه الحرارة ولا ما كايناش؟ كنقلبوا البلاصة فين نخرجوا فيها. وهذا هو ال outfit ديالي، لبست واحد السايه ولبست واحد التيشيرت و sac. ولكن البنات، عرفتوا شنو طرا ليا؟ خصني نوري لكم. ما كنقدرش نمشي البنات، لابسه باليرينا وضراتني، حيت انا نسيت، كنت لبست واحد الصباط عاد شريته جديد وضرني في رجليا ودار ليا. انا نوري لكم هذا البنات، هذا هو اللي دار ليا. ويلي، نطلعوا دابا بالدروج. هذا هو اللي دار ليا، شفتوا البنات؟ ودابا ضرني رجليا وما كنقدرش نتمشى بالباليرينا اللي لابسه. ايوا شنو بقى لينا؟ الدروج اليوم نمشيو ليهم. هاي الرياضة ديال اليوم، هما الدروج نطلعوهم. ويلي، شحال ديال الدروج! Wie weit ist das؟ Viel Sport. قال لي خصني ندير الرياضه. ايوا البنات، شوفوا دروج طالعينهم، عيت. ويلي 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 ويلي، غادي نطلع، غادي نوصل تنسخف. عيت البنات، عيت. راه عرفتو ما ديتكمش معايا، راه شي شنقول لكم. شوفوا البنات فين جينا حنا، وقيلا كيبينوا الكره. جابني فين بين الكره. انا درت هنا الخطوبة ديالي، شفتوها؟ درت الخطوبة ديالي هنايا الفوق. دابا شي ما نعرف شحال هادي. هذه هي البلاصة اللي جابني ليها، كيوريونا الكور. علاش جينا لهنا؟ وهنا الفوق درنا الخطوبة ديالي. نوريكم، عرفتي هنا البلاصة زوينة بزاف. عيت، ولكن الجو زوينة البنات بزاف بزاف، ولكن راه ضراتني. يا ويلي، ضروني رجليا البنات. اش نقول لكم؟ ضروني، ما نقدرش نتمشى بيهم. خاصني شي pansement، ما جبتهاش. وهذا هو الفوق فين درنا الخطبة ديالنا. ويلي، عرفتي راه الوقت كيطير دغيا، كيف شي دغيا، بحال عاد البارح، بحال عاد البارح. كانت زوينة في الحقيقه. شوفوا شوفوا الجو عندنا هنا كي داير، شفتوا؟ زوين. شفتوا البلاصة كي دايرة هنا؟ هنا راه كاينين ديور. هذا راه واحد هوتيل، ها هو هوتيل يبان لكم هنا، ها هو هذا الكبير. هذا كنت في العرس ديالي، كنت نعست فيه هنايا من قبل العرس ديالي. هنا درنا photo shooting. ايوا هذه هي النمسا، هذه هي النمسا البنات. بلا بزاف ما كيعرفوش منكم النمسا، لكن هذه هي النمسا البنات. هذه هي ال city. هذه مش هي كاع في المدينة داخل، هذه في 22، وحنا ساكنين في 22. ماما ساكنة في حي 22، انا ساكنة في حي 22. هذا هو حي 22 البنات. حيتاش بزاف ديال البنات راه ما كيعرفوش فين جات النمسا، راه جات حدا الالمان. ايوا عرفتو راه عرقت هنايا، ما نوصلت عرقت. ويلي، شنقول لكم؟ غندخلوا دابا هنايا نشوفوا واقيلا الكره، والله ما عرفت. هذا هو الهوتيل اللي فين كنت جيت لي قبل العرس. عرفتوا راه تما كنت عندي الخطبة ديالي، وهنا جيت قبل العرس. عرفتي راه عندي انا دابا throwbacks. زوين بزاف حقيقة هنايا تمشي، عرفتي هادشي كيكون زوين. هنا كاينين دايرين الحفله، الشركة هذه اللي كتشوفوا اللور مني، حيتاش حنا عندنا الشركات في الصيف، راه يكون حتى في المغرب كيديروا الحفلات في الصيف، زعما هذاك الشيء اللي وصلوا ليه كيتحافلوا به في الصيف، وكيعرضوا على العائلات اللي خدامين في الشركة وكيديروا حفله. ايوا هذاك الشيء زوين. هذا هو الهوتيل اللي كنت جيت ليه. وهنا جا شافني راجلي اول مرة بالكسوة البيضاء من خرجت هنايا، جا وقف هنا بالطوموبيل وشافني هنا. ايوا واش نقول لكم، هادو هما الصباط اللي لابسه البنات، وضارني بزاف. انا زعما كنتحاول نتمشى بيه ولكن شي شوية راه ما نقدش. في الحقيقة فيا الجوع بزاف، عرفتي كيقول لي راسي وقيلا دخلي لهنا عند هاد الناس شفتوهم وخذي لك الماكلة وخرجي. عرفتي حاطين هنا الماكلة، بغيت ناكل. ها هما شفتيهم، oui راه جمعوا كلشي. ها كنضحك معاكم. انا كيعجبني نضحك، ما ديوش معايا زعما، ما ديوش فيا انايا، انا كيعجبني نضحك. ويلي راه عرقت، انا ما كتبانش لكم ولكن انا عرقت. بنات شوفوا هاد الجو كي داير، هنا كاين الماء، كاين واحد الواد، وقيلا كتقولوا لي واد ما عرفتش. ايوا هنا كاينين restaurants، زوين الحال، عرفتي في الحقيقة زوين هنايا. شوفوا الشمس تما كتهبط، زوين الحال، الماء كاين هنا وغادي نمشيو نجلسو حنايا لهيه. حيت سولت راجلي فين حنا غاديين بالضبط وقال لي غادي نمشيو تماك. ايوا رانا غادي كنتمشى بزز. ويلي شوفوا البنات، هادشي راه صايبو جديد، واو. البنات هنا كيتمشاو الناس، كيجيو يجلسوا هنايا في الماء، حدا الماء، شفتوا؟ راه حنا عندنا هنايا هادشي زوين. ايوا شوفوا البنات، شفتوا البنات شحال عندنا هنايا داكشي زوين. اش نقول لكم، هنا كاين جو زوين بزاف و كنتمشاو شوية. الحقيقة هنا كاين الماكلة وجاني الجوع، عرفتي راه جاني الجوع بزاف. غادي نقطعوا هاد القنطرة، شفتوها هي اللي غادي نقطعوا دابا، وانتم معايا بحالكم راه خارجين نتوما معايا. ايوا هذا هو 22، راه حنا عندنا في النمسا 23 الحي، عندنا من 1 حتى 23. شوفوا البنات اللي كيتشمشوا جلسوا. ايوا هذا هو الصيف اللي عندنا حنايا، زوين بزاف البنات في الحقيقة. شوفوا كلشي زعما عايش الحياة ديالو و هذاك الشيء عندنا حنايا زوين في الحقيقة. الناس اللي ما كيخرجوش راه حماق في راسهم، راه خاصكم تخرجوا تفوجوا شي شوية، واخا ما تجلسوش حتى بلاصة، خرجوا صافي تمشاو شي شوية، راه حيت الجو زوين وعلاش نجلسوا فيه في الدار، فهمتوا؟ خايب بنات. حنا دابا كنقدروا في هذيك القنطرة اللي قلت لكم، الجو هنا زوين بزاف و شنقول لكم هنايا و عرفتي راه عجبني الحال. انا دابا ندمت ما ديتش معايا ماما، واخا ما بزتش عليها شي شوية وديتها معايا، ولكن المرة الجاية غادي نجيبك هنايا معايا ماما ونخرجك معايا وتشوفي هنا. شوفوا واحد الضو هنايا كيبين داكشي زوين. الناس هنايا البنات هنا كيتصوروا وكيشوفوا فيا الناس، ولكن ماشي مشكل، انا كندير فيديوهات ويشوفوا فيا ماشي مشكل، وانتم معايا. وهنا البنات كيلعبوا ال basket، شفتوا زوين بزاف. انا كل مرة نوريكم شي حاجة جديدة من هنايا ونبين لكم شي حاجة زوينين. البنات هنا الفوق كتاكلوا، كاينه الماكلة عاوتاني، واللي كاينه فين كتلعبوا ال basket. وهنايا عرفتي هنايا راه مصايبين داكشي فن بزاف. البنات تالينا شي شوية، دابا غادي نرجعو عاوتاني الطوموبيل و نمشيو ناكلو شي حاجة صغيرة حيت جاني الجوع. ولكن هنا في النمسا كاين واحد الحاجة خايبة، كتسد الكوزينة كتسد مع 11، هذاك الشيء فاش خايب، ما كتبقاش الماكلة نهائيا الا الماكدو، فهمتوا ديك ال fast food. وانا حيت دايرة الريجيم البنات ما يمكنش ليا ناكل ماكدو، ولكن راه البنات فيا الجوع بزاف وانا ما لقيت شي حاجة، ما يبقى لي والو الا الماكدو. نشوفوا الا كان عندي الزهر انا غادي ناكل شي حاجة صحية، ولا ما كانش عندي الزهر ما بقى لي ما نقول لكم البنات، حيت راه فيه موت ديال الجوع اللي ما كليتها سايكوك وكليت شوية ديال الفطور ماشي بزاف. كتعرفوا انا كنفطر، الفطور ديالي هو اليوغورت بالبنان وداك الشيء. و البنات شنو نقول لكم، راه فيه موت ديال الجوع. يا دابا نمشيو نشوفو، دعيو معايا نلقى شي ماكله صحية اللي نقدر ناكلها. هذه هي فاش خايبة عندنا هنايا. ما عرفتش علاش كيسدوا مع 11 الكوزينة وما كيبقاوش يديروا الماكله، ولكن تما مساكن كيبغيو يمشيو لديورهم. انا كنفهم، كيبغيو يمشيو لديورهم حتى هما، فهمتي؟ راه حتى هما راه خدمه بزاف، نهار كامل باش تخدم. ولكن انا كنقول علاش ما ديروش زعما واحد يجي الصباح، واحد يجي في العشيه، واحد يجي في الليل. ولكن ايوا نيت تفوجنا شي شويه، خرجنا شي شويه، عرفتي هاد زعما باش تخرجي وتنفسي شي شوية ديال الهواء، فهمتي؟ واخا كاين موت ديال الصهد، راه زوينة البنات، فهمتي؟ راه كتجيكم عاوتاني شي فرحه شي، فهمتي؟ كتعطيكم عاوتاني شي فرحه الا خرجتوا من الدار. ايوا البنات، اش نقول لكم، راه ما كتشوفونيش، غنحيد دابا الكاميرا عاوتاني ونشوفكم من بعد. بسلامه البنات. جينا دابا واحد ال centre، ندخلوا لي دابا ونشوفوا واش كاينه ماكله. الحقيقة دابا قال لي راجلي ما كايناش حتى حاجة صحية اللي تقدري تاكليها. ايوا اش نقول لكم، واقيلا غادي يكون شي cheat day، ما عرفتش. لا كان cheat day راه غادي غدا غادي نمشي نجري، ولكن باش نطيح، فهمتوا؟ داكشي اللي كليت نطيحو، حيت اليوم ما يمكنش نطيحو بالمشيه. ولكن في الحقيقة راه ما كليتش اليوم بزاف. سمحوا لي بزاف، انا كنبقى نهضر على داكشي زعما ماكله وهنا وهنا وداكشي، واقيلا كنعصب شي ناس، ولكن هذا هو القناة ديالي وانا كنقول داكشي اللي انا في راسي واللي بغيت. جينا ناكلو هنايا، ما عرفتش. ايوا صافي، بانت لينا بحال شي كابوي. والله هنا كاين هنا ال marché كيتواجدوا فيه، وجينا ناكلو هنايا. شوفوا البنات باش كيبان هذا. Danke. وهذه هي الماكلة اللي خدا راجلي، خدا chicken burger بال pommes frites، وانا خديت ليا هذا شنيتزل دجاج ب frites وكيتشوب، حيت انا ما ناكل الخبز. وشوفوا البنات الشراف هنايا كيفاش كيشطحوا، شوفوا شوفوا، 12 ديال الليل وكيشطحوا. خديت نشرب soda citron حيت ممنوع المونادا، وبقيت كنتفرج فيهم، عجبوني. شوفوا الناس كبروا مازال كيشطحوا، كيعيشوا la vie ديالهم. في حقيقة داكشي زوين، تلاقاي مع صحاباتك، مع عائلتك في نهار واحد، نهار السبت، تشطحي وتنساي المشاكل كله. شوفوا شحال زوين. يا ويلي! هاي البنات، شوفوا الشراف، شوفوا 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 الشراف يشطحوا. المرأة عندها 80 عام البنات، شوفوا شوفوا كيفاش كتنقص، ما شاء الله عليها. شوفوا شوفوا شوفوا، عجباتني والله. البنات رجعنا للدار وانا فرحانة بزاف حيت شفت بنتي وكاينه ماما هنايا، ونشربوا شي اتاي ومن بعد غادي نمشي نعسو، حيت صافي ظلام عندنا الحال وظلام الليل، وراه دابا وقيله شي 12 ديال الليل. و اليوم ما لعبش المغرب، البارح كانت لعبه المغرب. ونتمنى لكم ليلة زويونه، وشكرا بزاف لا تبعتوا معايا القناة ديالي، وشكرا لكم بزاف، وبوسه وبسلامه، bye bye.